انت بتقول كل الناس ترى يا عيال؟ تقول لا بقولكم انا، شو بتقول؟ تذكرت الطيور اللي جابوها الربع اللي كانوا قبلنا اللي يجون في الصباح ما شاء الله اللي عليهم. تو اخذ الطيور؟ مرة من المرات رايح مع امي وابوي، انا صغير يا الربع، انا كل ما رايح انا من كثر الدلع اذا شفت لعبه ابكي عشان يشترونها لي على طول على طول، ومر اذا شافوني كذا محاجر مليانه دموع يشترونها قبل لا ابكي خلاص عشان ما ازعجهم. المهم ما مره صار دحين مزعج، مزعج من مزعج، اماهر. انا احس انه نقه نقه وش نقه وش انا ما ادري، بس واضح انه شيء ما بزين. زنان اها ما بزين زنان اعرفه. ونروح المحل كذا، مرينا مع الشارع لا في محل طيور ومحل عرفتوا المحلات اللي حقت حيوانات. المهم وانا تمسك معي ذاك اليوم بغبغاء، ابغى البغبغاء اللي يهرج. يوم شفت المحل وانا اتذكر البغبغاء وهرج ابوي، ابوي يدور للمحل. يوم اجي هناك هو كان سعره غالي، بس ان ابوي شاف انه ما له لزوم، يعني هو عادي بيشتري لي بس اي ما له لزوم يعني ابغى يجيب. ابوي قال ما عندهم ما عندهم غالي سريف، لا قال ما عندهم عشان يصرفني عشان غالي بغبغاء. بعدين قبل مغرب مع الصبح مسكه مسكه بغبغاء وانا ابكي. هو كان بيحرك يوم طشيت راسي وهو يرجع يشتري لي. المهم هو يد المغرب زي ما اعطاك، انا مبسوط في المرتبه اللي ورا قاعد اهرج واسولف. هذا المغرب يرد يسولف معك؟ ها اي كان يرد عادي. اللي عندنا قبل شوي هذا ما كان كذا اللي يعيد الكلام، هذا يقول هذا بغاء بس بغاء. لا اللي قبل شوي خل والله انه بغاء. اسمع يجيك ترى يشتحي، دخل ذا المغرب. يا عيال دخل ذا المغرب. يوم دخل ذا المغرب ابوي صفط على جنب كذا، كان فيه مكان يوقفون فيه الناس كذا. احنا ننزل نصلي، صدق انا كنت صغير ما صليت صدق يعني فرحان، ونزل كذا جنبهم هم يصلون كذا. تعرفون القفص حقه تقول لي اسمع ما يكون طويل، هو قاعد يهرج انا مبسوط مره. ابوي في الركعه الثانيه ابغى ارفع ذا، هو كان في الارض ابغى ارفع كذا ذا القفص حقه، رفعت الحديد اللي فوق باقي البلاستيك اللي تحت كذا في الارض، هو يطير طار ابوي انا كذا. ابوي يحسب ان جاء عندي علم، يحسب ان ذا قرط فيني كلني صيحه واحده. ابوي بغبغاء كذا طلع فيه كذا انقهر طير بس ما انقهر لين راح اليوم كان هذا الحين بقى ما اثر عليه الموضوع كذا. رجع البيت معي قبل امس شفته كذا يفرفر ضايق، قلت ابوي لا سمح الله بغبغاء انا قهر الموقف ذاك يطلع عمر السلامة وطرع عاد البغبغاء اللي مع الرجال اللي قبل شوي. ما قد مسكت معي ابغى داب والله.